السلام عليكم، صباح الخير. اليوم نهار الحد 22 يناير، 8 الصباح هذه. الهدف اليوم ان شاء الله هو اننا غنديروا اجتماع، غادي يكون الوجهة الهيلتون دابا تما في salle conférence. غادي يتجمعوا يعني فريق الجامعة انحاء المغرب، يعني من كل بلاصه. هادشي علاش؟ لانه في 1/1 كما البعض منكم غادي يكون عارف، قمنا باطلاق الجامعه، جاو الالاف ديال الناس. وحيتاش ما كنشوفش هاد الالاف كارقام فقط، كنشوفهم الاف ديال الاشخاص اللي تاقوا في مصعب باش انهم يزيدوا بحياتهم القدام. لذلك فغادي يكون هذا النهار باش اننا الفريق يجمع راسو، okay، ونعرفوا شنو هي الرساله، علاش حنا خدامين. غيكون واحد الاجتماع اللي غنجدوا فيه الرسائل ديالنا، اننا باغيين الخير لخوتنا اللي كاينين معنا، انهم خصهم يتوجهوا في الطريق الصحيح، انهم خصهم يديروا الدولار الاول ديالهم. فهادشي كامل ان شاء الله غنخدموا عليه اليوم باش صافي غنبداو l'attaque نيت اليوم، يعني ما كاينش حتى نهار اثنين، يعني غدا عاد غادي نبداو الخدمه. كلشي غادي يبدا الخدمة يعني مع ال students اللي كاينين في الجامعة من اليوم، باش انه نوفروا لكل واحد داخل الجامعة واحد المستشار خاص به اللي غيوجهه للطريق الصحيح، وايضا غادي يخدم معاه على الدولار الاول ديالو. فهادشي اللي كاين، تهلاو لي في راسكم. ما تحكيش ليها القضيه، غدوز مثلا واحد 10 ايام وما شاف لا نتائج لا والو، يقول لك لا، داكشي اللي قلتي لي انت ما خدامش وكذا وهذه، وكنعذروا. الناس اللي كاينين في الداخل يدوزوا احسن تجربه ان شاء الله، دوزوها في اي service online ولا service offline ان شاء الله، باش انهم يوصلوا النتائج اولا، باش ان الجامعة غدا كتبنى. يعني حنا more than العام اللي فات و more than الاعوام اللي فاتوا، باش ان الواحد يشوف دولار الزوال ديالو. داكشي علاش الامور الان جدية اكثر، لا من خلال جامعه المستقبل او من خلال المتعلمين اللي كاينين فيها، باش انهم هما يعرفوا هادشي، باش ان علاش لا ما يكونوش مغاربة بزاف هما داخلين في هذا ال online business ومستافدين من هذا ال opportunity. okay، حاجة اخيره. University عندكم يكونوا راسهم، يكونوا version احسن من واحد الدولار ديالهم الاول. جا ال pause دابا حاليا. دات الصراحة presentation ديالي في الاول، موراها تبعت presentation شيماء، دوات على كيفاش ان خصك تتعامل مع ال customer، العميل ديالك، كيفاش تدوي معاه. هادو ما بين المهارات الاساسية اللي محتاجه اي شخص يعني جا اليوم، باش انه ان شاء الله اي متدرب داخل الجامعة يوصل له ال message مزيان، يتكومونيكا معاه مزيان. كما شرحت لهم انه خصو يتوجه في الطريق الصحيحه، راه بحال ال GPS، الا وراك شي طريق طويلة هذيك الساعة كتضيع ساعات، ولكن الا وراك طريق دغيا غتوصل. هادشي اللي باغيين حنا كاملين، فهادشي اللي ركزت عليه. الحمد لله داز داكشي كامل وهذاك انا، وغادي ندوزو ل part 2 اللي غادي تكون تطبيقيه. كما شفتوا من تما الجلاس الى هنايا غيكونوا workshops باش نبداو في الاكشن، باش نبداو في التطبيق، ما نبقاوش غير كنهضروا. ان شاء الله كل واحد يفتح PC باش انهم اكسيديو ويدويو مع المتعلمين، يشوفوا شحال عندنا من المتعلمين، شنو هما الاحتياجات ديالهم، ونعلمهم ان شاء الله step by step كيفاش يقدروا يفيدوهم ان شاء الله. فهذا الشيء اللي كاين، احنا غاديين الحمد لله، صراحة كلشي هو هذاك. صراحة الا جيت ندوي دابا مع راسي في الفيديو، فرحان بزاف حاليا، لانه كنشوف انه الامور اللي كنديرها في راسي غادا كتحقق. انه ماشي ساهل ان تكون عندك business وغادي فيها خدام، وانك تضحي من وقتك ودير هذا الشيء. وكما شرحت يعني الناس اللي هنايا ديال انه ربحيا ما غاديش تقدر تكون يعني مسلكه، يعني ما غاديش تشوف داكشي، باش انك ما تشوف الامور بطريقة ربحية راه كتاثر على الارباح ديالك مثلا في العام. يعني مصعب الا كان focus فقط في ال business راه غيدخل اكثر مثلا، لكن واخا هكاك فاش كتجي تشوف ال impact انك كنتي سبب في عديد الالاف ديال الناس يدخلوا الدولار ديالهم اونلاين، كتقول that's good. كتجي تشوف راسك صغير مثلا، ومازال راه حتى الا درت 30 عام راه مازال ليا العشرات ديال السنين باش انني build multi million dollar project او billion dollar project. كتفرح بزاف فاش كتشوف هذا الشيء، وكتشوف انك بديتي في هذه الرحلة ديال التاثير اللي متاكد 200% انه الناس اللي غادي يشدوا الوجهة اللي غادي نحطوهم فيها غادي يدخلوا الدولارات الاولى ديالهم، وغادي يكونوا من الناس اللي غادي يحققوا نجاح ان شاء الله. فهذا الشيء اللي كاين، الحمد لله. خليكم معايا، دابا غيتسالى ال pause، غادي نكملوا، غيكون presentation الوالد ديالي، حيت الجانب ال psychique مهم، les méthodes غير كافيين بوحدهم. ياه، خليكم معايا، ما طولش عليكم، bye. جامعة المستقبل تجمع تركيز الشخص لكي يوجه طاقته وحيويته حتى يحقق هدفه المنشود. فإذا إن شاء الله احنا فريق الدعم الذي هو أنتم، هو بالإضافة إلى أنه فريق دعم تقني، ولكن لا تنسوا أن تكونوا أيضا فريق. دعم نفسي، وهذا ما أشرت إليه المداخلتين السابقتين. قربنا نساليو، قربنا نسالي. دابا حاليا جميع الناس هنايا كيحاولوا يعرفوا شنو هي ال plateforme ديال Discord. عطيناهم اسئلة باش نعرف يعني انهم capables يساعدوا ال maximum ديال الناس. غادي يعرفوا دابا ال plateforme ديال Discord، يعرفوا ال serveur كيفاش كيخدم وداك الشيء كامل، بالهدف ديال انه يقدموا مساعدة مزيانه لاي شخص داخل يعني في المنظومة ديال هي مصعب. صراحة كما الدقائق اللي فاتوا تفرجتوهم، كما ذكرت انه هذه غير البدايه، وكنعتبر انه مازال حتى ما بدينا. هذا الشيء الحمد لله جاي من القلب، والحمد لله كيوصل لهم من القلب. الهدف ان شاء الله هو انه اي واحد دخل معنا ال Discord ما يكونش غير رقم. انا ما ضد الفكرة ديال انه راه رقم او انه راه خلصني 24 دولار صافي نوريه les cours وصافي. لكن لا، انا مع الفكرة ديال انه مادام invest، مادام وضع الثقه، فهو راه شخص، راه human، راه مصعب، راه واقع في نفس الظروف اللي كنت واقع فيها ولا اسوء ظروف ولا ظروف حسن. لكن المهم هنايا هو انه الشخص اللي باغي يزيد بحياته القدام، مادام انه فكر جامعه المستقبل، فاحنا نكونوا ماشي عند حسن الظن، لا، خصنا نفوتوا ال expectations ديالو. وهادشي اللي كندير مع جميع الشركات اللي عندي. هنايا حاليا اجي تشوفوا معايا، نعطيكم نظره خفيفة على كاينين workshops، ما بقاوش جالسين، كاين workshops حالين PC باش انهم يعرفوا كيفاش يخدموا Discord. كما غتشوف من هنايا la salle capacité ديالها 260. next time خصنا نكونوا كبارين ان شاء الله. ف yeah، كما قلت لكم مازال ما بدينا، مازال مازال مازال، شحال باقي بزاف. اي هذا معك. Vitamine M money billionaire لا with B. المهم شي ما مازال كدوي، مازال داكشي ما كيتسالاش. واخا سالينا دينا صوره. ان شاء الله كما كتبت تمايا، مرحبا بك وقت صنع المستقبل. ان شاء الله I'm happy انه دازنا مزيان. نتلاقاو ان شاء الله في فرصة اخرى. هادشي ما يوقفش، ماشي هذه المرة الاولى ولكن ماشي المرة الاخيره. الوالد ايضا كياخذ صوره. شوف شوف شوف، دور دور دور، تبارك الله. اي مهم. ان شاء الله سنكون طريق دعم ذاك الانسان الذي مر في الحياة من تجارب فاشله. نحن هنا لكي ناخذ بيده حتى ينجح. صافي، هذا هي la mission ديالنا. يعني خاصنا ناخذ بيديه باش ينجح. شكرا لكم، توفيق، سعداء.